صفية، تعال. انت الغي النشرة، ايوه البيع. الغي النشرة. אוקיי, לך אחורה. לך אחורה. 40 כלום, זוז אחורה. יאללה. בוא לפה. אתם אחורה, לכו אחורה. תקשיבו, לא יהיה בעיות. انا بجيب اليهود جبت السلطه بابا. قلت له يا زلمه تكتك. هاي الصورة احنا قاعدين مش طبيعية. لا بصور فيلم. عمر. مار الله لا يبوس ايدي على الصور. اقول لك اذا بتعطي الصور عمري ما اشتغل معك. شو بعرفني انا يخلف على عبسي يا زلمه، عبسي بفكرني يا زلمه شكلي بشتغل مع فلسطين. ما في اغلبيتهم عرب، يعني دروز اللي فوق كان في تقريبا 4 دروز. بس المشكلة لف الطاقية ولف وجهه. بتعرف شو سوي؟ هذا البارك مش من ضمن انه يهدوه، فهمت علي؟ بالمساحة ما هم بحبوا، بس يوم ما اجى اول ما شمط صار يضرب هيك لتحت، فهمت علي؟